4/12/2015. في رجل بده يتعرف علي على عروس، اتصل بأهلي، أخذ موعد وإجا. خايفة، بس سمعت صوته صرت أرجف. صار وقت الجد، فات استقبلوا أهلي. بعد شوي كون عملت القهوة، بفوت بقدم له إياها. ختيار بشع، هرتك، كبير بالعمر. انت عمرك 18، هو اكبر بكتير. عجبت فيه، قلنا له موافقين. لما قلبك دق؟ لما قلبي دق قويت، قلت بدي اياه. انصدم، هو ما كان مصدق. علي. علي. تفضل علي. اي كلمة توقفت عندها انت وعم تسمع؟ كان بالاول انه شيخ ختيار.